que vous allez bien. اليوم جيتكم تمرين جديد هو كيفية خياطة الصاك. On va voir comment on peut faire, comment on peut coudre un sac vrac. Restez avec moi, je vous donne, restez connectés, je vous donne toutes les mesures et tout ce qu'il faut. Bon, pour cet exercice là il faut un sac pour les mesures que j'ai pris moi dans ce sac là, et donc à peu près je pense la longueur à peu près 42 et 30. Après il nous faut une paire-monture pour le sac، يعني بالعربية الحاشية اللي غادي تكون مخيطة لداخل. المهم غادي تتبعوا الاكزرسيس غادي تفهموا اللي هي غادي تكون الطول ديال ولا لوتور ديال الساك، هو غيكون الطول العرض ديال الساك، ولا يعني الطول غيكون فيه الطول ديال العرض ديال الساك فوالا، اي لارجور ديال هاد لا بيس هذا غيكون فيها 8 cm comme ça, et comme ça c'est le tour de sac, les mesures de tour de sac. Donc j'ai ici 30, 30 ça fait 60, donc 60 ici là, dans celle-ci il y a 60. Après j'ai une poche qui est fait, bon moi j'ai choisi les mesures qui sont petites par rapport à mon sac. J'ai fait 11 à peu près et 12, 11 sur 12. Après j'ai les 11 هذا الجيب البنات، وهذا لي 11 يعني باش كنهزو الصاك اليدين ديال الصاك. دونك فوالا لي ميزور هادي ما عبرتوش انا، كانوا عندي ديجا مقطعين. غادي نقول لكم العبر ديالو. انا خديت 93 mais vous pouvez prendre juste 90 ou moins, même moins. Vous mettez les mesures que vous voulez par rapport à les 11. En largeur il y en a 8 pour 8. علي البنات تابعوني ان شاء الله، غادي نبداو الخياطات هاد الصاك هذا ونوريكم لا فان ديالو. تابعوني البنات، بقاو كونيكتي، ما تنساوش تدعموا القناه، وباش نبقى ديما ان شاء الله نعطيكم الجديد والتمارين ان شاء الله تستافدوا وتزيدوا به للقدام ان شاء الله. وإلا عندكم دي كيستيون ما تنساوش تخليو ليا دي كومونتير، وتابعوني البنات. غادي ندوزو دابا الخياطه. فوالا البنات، دابا غادي نبداو بخياطه الصاك. غادي نبداو بالصاك، غادي نخيطوا autour ديال الصاك على بركه الله البنات. allez c'est parti, on va commencer à coudre le sac les filles. J'ai mis les écouteurs parce qu'avec le bruit de la machine c'est pas agréable. هاد التوب هذا البنات كنقى ليا واحد لا كليونت اللي كنت درت ليها ستادر، درت ليها الطلامط بقى ليا، وانا نقول علاش لا ما نديرش به ان اكزرسيس ان صاك. دونك البنات انا جيت لهنايا ودرت، لاحظتوا ما حيدتش الخيط وما قطعتش الخيط، حشيت ليغوي دخلتها في الداخل وعليت لو بيي لابيش ديال هذا لو بيي هذا، عليته ودورت. بالنسبه للبنات المبتدئات اللي ما كيعرفوش الخياطه، رجعوا للتمارين اللي قبل هذا التمرين هذا، وغادي تلقاو هذا الشيء اللي كنهضر عليه دابا. دونك غادي نجي لو كوان، غنجي للقنت هنايا، وغادي ندخل الابره، وغادي نعلي هذا، وغادي ندور ونكمل الخياطه ديالي البنات بكل سهوله. فوالا، وغادي هنا سديت الصاك ديالي. دابا البنات غادي نكملو، وغادي نجيو نحطو انا ما حطيتش الصاك، ما حطيتش لا بوش، j'ai pas posé la poche au début, je préfère le laisser à la fin. Donc je vais faire maintenant, je vais coudre les hanches les filles. Donc ça c'est la monture. هما لي هونس لي في غادي نخيط لي هونس، نخيط وحده مور وحده. خليكم معايا البنات نوريكم الطريقه ديال الوحده، ومن بعد نوريكم لا سويت. غادي نجي غادي نخيطها بهذا الشكل هذا.
دونك بلاصه ما نبقى نقلب البنات، نقلب ونعير راسي، غادي ندير ليها بحال هذا الشكل هذا. شوفوا غادي نقلب كلشي لداخل، وغادي ندوز واحد الخياطه من هذا. جوبونس راني كنت درت واحد التمرين بحال هذا الشكل هذا بالنسبه للبنات اللي كيتبعوني. فوالا فوالا انا غادي نخيط البنات وغادي نوريكم الطريقه اللي استعملت. كتجي بهذه الطريقه، كيجي الصاك سوليد، كيجي زوين، كيجي عاطي عنده يعني صلابه، كيتقطعش، تقدري تهزي كيتقل. دونك فوالا بقاو معايا البنات. جو سي انا الدراري كيتابعوني، سمحوا لي اللي كنت كنعاود البنات بزاف، مي جوست عاده. مرحبا بكم انتم الدراري والبنات، مرحبا بكم الجميع. Vous êtes les bienvenus dans ma chaîne. Parce que c'est grâce à vous que j'avance. Alhamdulillah. Donc, voilà la première, regardez. ودابا غادي ندير لا دوزيام وغنرجع لكم ان شاء الله. بقاو معايا البنات. من بعد ما ساليت لي اونس ديالي هما خيطتهم بهذا الشكل هذا. من بعد ما ساليتهم وخيطتهم بجوج غادي نحطهم. Je l'ai fini, je vais les poser de côté. Maintenant, je vais fermer ma paire-monture. غادي نخيط هاد الحاشيه اللي غادي ندير بها لا فينيسيون اونتر لي اونس والصاك ديالي. تابعوني البنات. ودابا غادي نجي maintenant غادي نجي وغادي نحط كلشي en même temps comme ceci là. Attends, je vais tourner le sac d'abord comme ceci. Je vais tourner le sac. نقلب الصاك ديالي. نقلب الصاك ديالي وغادي نجي نحاول نكحل شويه الكاميرا باش يبان لكم. غادي نخيط هادي مع هادي او ميم طون مع ليونس. غادي نوريكم، تابعوني البنات، خليكم معايا. Restez connectés les filles, ne zappez rien, ne bouge pas. Donc, je vais venir et je vais commencer à épingler les deux. En commençant à épingler les deux comme ceci, d'accord? Et après, comme ceci, d'accord? Les deux côtés d'abord, je commence par les deux côtés. Voilà. Et après, je vais venir positionner les anses. غادي نحط، غادي نبيزون، اسمحوا لي، غادي كنحاول نهضر فرونسي عربيه مي سافا با دي تو. غادي نحاول نبوزيسيوني لي انس ديالي بهذا الشكل هذا باش كلشي يفهم البنات. كنحاول نخلط باش كلشي بنات يفهموا. فوالا. اي غادي نعبر من هنايا لهنايا باش ندير نفس الشيء من هنايا لهنايا. سي تري امبورطون. Donc d'ici jusqu'à là ça me fait 6 cm et là aussi je vais pousser vers moi là. Voilà, 6 cm. Et je vais venir, je vais épingler les trois maintenant. Les trois, la once, j'ai la once, j'ai le sac et j'ai le paire-monture. Et je vais faire la même chose pour l'autre. Je vais épingler les trois comme ceci.
d'accord. J'ai comme ceci le sac, tu vois. Je vais coudre et je vais tourner tout. Je vais faire la même chose de l'autre côté, cette face là, voilà. Et je pose parallèle avec l'autre, en face de l'autre, pardon, en face de l'autre comme ceci. غادي نجي وغادي نحط بحال اللي حطيت الاخرى. غنحاول نشوف لا كوتور. هاد لا كوتور هادي جاتني لداخل، دونك غادي نحطها بحال الشكل هذا. بنات طريقه سهله جدا بلا ما تقلقوا، تبعوا وغادي تفهموا. فوالا هوب، وغادي نجي جو في سا بور باش ما يتقلبوا لياش، نحضي باش ما يتقلبوا لياش لي اونس، وغادي épingler les trois pareil. Donc les filles, maintenant je passe à la couture وغادي نقول لكم ديك الساعه le résultat. Allez, je passe tout à la couture. Je couds toutes les pièces, 3 pièces en même temps. Allez, c'est parti, go. Maintenant, je retire les épingles. Je retire les épingles. Voilà. Hop, je retire ça. Pour tourner et finir la finition, regardez les filles. Ça, هادي غتمشي لداخل. Comme ça. Comme ça. Maintenant, je pose une autre couture à l'intérieur. Comme ça. Je vais faire une finition. Voilà, maintenant غادي هذيك اللي كنت خيطتها، هذيك لا بورمنتور، هذيك الحاشيه دابا غنحاول نخيطها لداخل، نقلبها باش تعطينا واحد فينيسيون زوينه. ندخل 1 سنتيمتر لداخل ونخيط، ونكون بيان سور شاده هاد لا بارتي هادي بلي زيبانك، ولا كون ضربت ليها حديده باش تشد ليا تولي بلا، باش كي ندوز الخياطه تجيني سهله. دونك البنات غادي نخيط كاع الدوره، من بعد نوريكم لو ريزولطا ان شاء الله. خليكم معايا البنات. فوالا دونك من بعد ما ساليت غادي نحيد لي زيبانك اللي كنت مثبته بهم هاد لا بارتي هادي. هي طريقه سريعه بالنسبه ملي كتحطي لي باغ اكزومبل هاد اليدين كتحطيهم هكا على برا ولا كتحطيهم لهنايا دغيا كيتقطعوا، ولكن ملي كتخشيهم هكا ما بين يعني حاشيه والصاك كتجي يعني الصاك يكون كوستو. فوالا هذه هي لي ريزولطا، خاصها غير تحدد. فوالا هذا هو الصاك البنات. فوالا دابا غادي نحط لابوش ديالي. لابوش ديجا البنات وريتكم التمرين، تقدروا ترجعوا التمرين اللي قبل هذا. غادي نحطوه وغادي نرجع لكم ان شاء الله. فوالا كنحط لابوش ديالي بهذه الطريقه هذه. هي كيكون شويه ديفيسيل باش تحط الساك، مي الا غوباسيتيه وخدمتيه قبل ما تحطيه كتجي شويه سهله. وبيان سور يفو لي بانغليه بحال هذا الشكل هذا على الساك باش ما يتحركش. فوالا غادي ندور غادي نكمل الخياطه.
Voilà, et je tourne aussi là, pareil. Et voilà, et là je finis avec le retour. Et voilà, le sac est déjà posé. Je retire l'épingle, je coupe les fils qui dépassent partout. نوصل للنتواياج البنات نديرو من بعد. La poche elle est comme ça les filles. La poche elle est posée et comme ça. Voilà. Voilà, pour mettre la monnaie. Voilà les filles. Je le repasse et je reviens vers vous. Merci. فوالا البنات انا رجعت لكم. فوالا لو ريزولتا غزاله بزاف. هانتوما لابوش هي لداخل مخيطه بنفس الخيط. شتي ملي كتكون بنفس الخيط كتعطي جماليه اكثر. ها هما لي اونس مصايبين، يعني هانتوما لاحظتوا باغ اكزومبل هنايا شتي بهذه الطريقه هذه ما كيبانوا ليناش مخبعين لداخل زويونين. يعني ها تمرين يعني زوين ديروه مع وليداتكم ولا ديروه لراسكم تعلموا الخياطه. يعني الا عجبتكم الفكره خليوا لي كومونتير ودعموا القناه ديالي وبارطاجيو مع اصحابكم بالنسبه للناس اللي كيعجبهم لا كوتور. شكرا على دعمكم، شكرا على وفائكم. كنقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله. السلام عليكم.